عليكم الزول فلاون، ان شاء الله la vidéo تاعي تلقيكم بخير وعلى خير. اليوم ندير لكم روتيني اليوم تاع رمضان. ندير لكم حريره حريره على طريقتي، يعني دخلت فيها بعض تعديلات برك تاع خالتي، ربي يذكرها بالخير، ادعوا لها بالخير خواتاتي. خالتي حورية que je salue، راهي عند في بنتها في بويره. donc ندير لكم حريره بالبصل والطوماطيش. normalement تجيكم bizarre، بصح والله غير تجي بنينه وخفيفه. سيوها وشوفوا. هنا نسيت درت directement القدره، نسيت ما وريت لكمش ال poulet. درت طرف دجاج، درت شوية لحم، اللحم غنمي. normalement c'est المليح، ما عنديش اللحم غنمي، درت اللحم بقري، قطعته des petits morceaux. هنا درت رطل طوماطيش، رطل بصل، رطل طوماطيش، رطل بصل، morceau تاع poulet، شوية لحم، الزيت، درت ملح، فلفل كحل، شوية راس الحانوت، شوية فلفل عكري، شوية طوماطيش، مغرفه كبيرة طوماطيش مصبره، الكبابه، قزبر وقرفه. voilà، ادعيو ضس قبيليت ذايني نخدم هاد سكتيت سكينة الحريره البصل الطوماطيش تخفيفا تخلف تغل الكرافز، خمغ الكرافز القاع شوية الكرافز، شوية ذاينه كان هذاك هذاك الغصن تاع الكرافز برك، ماشي les feuilles. هذا المعدنوس، درت شوية معدنوس. donc ادعيو ضس قبيليت. سعي غرض الطوماطيش، غرض البصل، سعي الزيت، سعي مرسول ويا ساعة شوية وكسوم زعما خضر بسطوح، الزيت، الفلفله بركان، الملاح، شوية القزبر، شوية الفلفله بركان، الكبابه، رني راس الحانوت جوا مع الحانوت، الزيت، رني يون كي قراتنا شوية الكرافس. سرسة القاع تجي غاد تساو تجي، يعني غات تسير شطوح داخل وين ندقلس داخل la sauce ندقلاس نكات السكر غا كاينه، ومن بعد تمرقها سوا ماني حمار داير خمط لي تليا تنس سرك تحمير غلا تلي سفرخ تلي تليا. هذا يعني خدمة طاجين الجبن، مثلا خدمة ال poulet rôti، مثلا خدمة ال poulet rôti باش غا تنسكر غاس تسكر البصل. هذا يعني la sauce نين تلي تلي sauce rouge. هذا يخدم غير البصل، le morceau ال poulet، تفلفل تقرحات زرود ديالني كزما تاكلو. بعدا تقلو البطاطا استرنو هكنيا عقاين الحمص تشوغ الحريره ني صح الحمص، عقاين الحمص اثن تجي تسواي اسرنو خير البصل bien sûr، سرنو طوماطيش رني غاس طوماطيش بواطي حقا هذه مالا مالا يبيجوطي مرة اسرنو امان. هنا هذه la sauce تاع تليتلي، درت طرف الدجاج، زروديه، بصل، فلفله حارة، شوية ملح، شوية فلفل كحل، طوماطيش مصبره، شوية زيت. voilà هكذا. ومن بعد نزيدو بطاطا، نقطعوها على ربعه، نقليوها ونديروها ديكور من الفوق. voilà، نزيدو la quiche بال camembert، نديرو هكذا، نخليهم يطيبوا هكذا. غتجي غاد اول مرة الحريره غتمرقه ال rôti نخدم غير البصل ندير سكر شي طحوه من هذه والبولينيا ثاني غنا سكر ما تجي غتسو. ومن بعد نقول نكمل الروتين ديالنا. شوفوا هنا التليتلي تاعي كي حمرتو درتو في ال plat. la sauce تاعي راهي طابت، درتو هكذا في ال plat، نديرو في ال four. هذه الحريره تاعي شوفوا صفيتها، درت الحميصه، قعد غير هذيك الطوماطيش والبصل والكرافس نحيتو تاني. شوفوا هنا راه شوفوا هذاك ال poulet فتتو، نحيت هذيك الحميصه واللحم. شوفوا هذاك اللحم فتح، هذيك الفلفله نحيتها، هذاك ال poulet فتتو. دوكا هذه نرحيها بال bras mixeur، هذا نديروه في ال four، نوليو نديرو مع بعض la quiche camembert مع طاجين الجبن. ولينا نديرو la quiche تاعنا، la quiche fromage، la quiche camembert كما قلنا. هنا درت تسبيقات، يعني من قبل درت la pâte هادي، la pâte راهي ندير لكم الرابط تاع les quiches، نفس العجينة درتها. 125 غرام تاع مارغرين، بيضة، شوية ملح، نجمعو بالفرينه. هذا مكان درتها هكذا في سنيوه. دوك هنا في ال saladier ندير 2 بيضات كاملين. voilà نزيد هكذا هادي complète Fond Délice la crème fraîche، نديرها complète. ندير شوية فلفل كحل، شوية فلفل كحل، ما نديرش الملح خاطر الكومومبير راه مالح. نزيد ندير فيه، شوفوا هذا ال pâté de volaille، pâté de volaille درت به 100 غرام، رابيتو هكذا. نزيد شوية fromage toujours مع رنديه ثاني هكذا. ندير واحد 7 portions، نديرو فيه 7 portions. اذا كان عندكم les portions ديروا 6 6 حتى 7 les portions. يجي بنين بزاف. شوفوا شوفوا كيفاش جا الخليط. donc خدمة la bouteille la crème fraîche complète، مصنات ملالين، 100 غرام ال pâté de volaille مع ال fumé، رني شوية الفلفل بركان، رني 7 les portions، 6 fromage portion، 3 سكر ضيا. هكذا زكزاوه normal تسمير هكا مثلا الملح. وانا عرفت تسرنو غالا خاطر افرماج ذا ملحان، افرماج ذا ملحان، ال pâté de volaille ذا ملحان. donc ما كان هكايا ترسرنو pardon وليدت ترسرنو هذا الكومومبير غدير هكايا وغدوينا الميزان كومومبير الميزان زد الزيغ هكايا. حتى هي هذا pour les amateurs de camembert وين يبغى هذا يخدم خدمت يدريا الكوانت يركز الكوانت هاتايا. voilà ومن بعد خدمة شي طرح ال fromage râpé كدايا نحس je m'excuse كاين les travaux في ال bloc. voilà بس نخدم هكا شوية ال fromage râpé c'est pour كي تدني وتخدم غير الملح. voilà تجي روعه هذه la quiche، تجي روعه. شوفوا دوك ندخلها ال four، نوليو نديرو طاجين الجبن. نديرو طاجين الجبن تاعي. هاي درت تجهيزات مسبقة، دهنت هنا les moules نديرهم فيها هادو les ramequins. normalement كاينه في la chaîne. قليت بطاطا هكذا صغيرة، عندي poulet rôti هكذا فتتو. هنا هذه la sauce، شوفوا هذه la sauce، شوفوا راح نزيد لها 2 بيضات للداخل. شوفوا voilà هذا اللي يحكم رايح يحكمني هذاك الطاجين من الداخل. normalement اللي assaisonnée عندها الملح، عندها فلفل كحل. voilà c'est bon. عندي fromage râpé. هنا فقط ما عنديش، ما لقيتش هذاك الفرماج تاع les sandwichs، معليش نديرو fromage râpé la place. عندي fromage normal. donc نبداو نديرو هنا بطاطا لتحت، نوزعو البطاطا هكذا الفوق. ولادي يموتوا على هذا الطبق. شوفوا استغفر الله راني عيانه. نخدم غير باليد، ما تقولوش بعقوه هذيك، راني مولفه نخدم باليد. voilà وزعتهم هكذا. دوكا ندير هذه، شوفوا ندير هكذا، شوفوا هذيك la sauce مع البيض. نزيد لها الدجاج من الفوق. شوفوا voilà نكمل نكمل هكذا. نزيد تاني ال poulet من الفوق. ديرو بالتساوي. voilà voilà شوفوا دوكا ندير هنا هذاك الدجاج. شوفوا نطجي الجبن تاعي. دوك ندير له من الفوق الجبن، ندير له الفرماج من الفوق. شوفوا هكذا ندير له الفرماج. دائما مع râpé، نحب ال râpé parce que il est pas salé. انا نكمل هكذا، ندير لهم ال fromage râpé هكذا parce que ما عنديش، ما لقيتش هذوك الفرماج تاع les sandwichs. نكملهم نروحو نديرو ال vermicelle الحريره تاعي، ومن بعد نشوفو كاع الاطباق تاعنا في طبق التقديم. الحريره تاعي شوفوها كيفاش جاتني. voilà زدت لها شوية ما parce que جات شوية خضراء. دوك نزيد لها نص كاس تاع vermicelle هكذا، نخليه يطيب على غرضو. شوفوا ومن بعد نشوفوها في طبق تقديم مع رشه تاع الحشيش مقطفه. voilà نوليو هذا les plats تاعي راهم موجودين، تنوجدين حتى la quiche ال camembert مثلا كي تفرح حاجة تفك الكوشة. voilà هذا الطاجين الجبنيه، هذا هي داينيا تليتلينيا ديكوريغ ستملالين دونات، يعني غير بزرور على الداخل. هذا هكاطي ها كيك بزرور على الداخل، تولد بزرور يعني الداخل. هات ندي الشربه، هات الحريره راني ندقلو شي دوسة تنولي هات. voilà شوفوا كيفاش جات، جات روعه. voilà ان شاء الله تعجبكم الاطباق تاوعي هكذا. شوفوا الكيسان كل واحد كل واحد واش يحب، واش يحب يشرب. انا ديت هذا، راجلي هذا، كل واحد كيفاش واش يحب ياكل. وين يشرب. هذا فلفل مرقد درتو هكذا في porte-manger باش ما يفسدليش. voilà، هاي لك مائدة تاع رمضان تاع اليوم. ان شاء الله تعجبكم الروتين تاعي تاع اليوم. اذا حبيتو كاش وصفه قولوا لي نديرها لكم avec plaisir. الى اللقاء، صحة فطوركم. الوصفة القادمة روتين اخر ان شاء الله. مع السلامه.